هذا ليش شغال؟ ليش هيك اسود مع انه ضوء الكاميرا مضوي؟ يمكن عشان هون عتمة. بصراحة انتوا كلكم هبايل، نسيتوا تناموا غطاية الكاميرا، فضحتونا. تمام تمام، هيا مبين. فكركم نطفي فلاش الكاميرا؟ مش ضروري، مش راح يعرفنا لانه احنا مغطيين على وجوهنا. خلينا نصحيه. okay okay، بس شوي اجيب مي. ابعدوا ابعدوا ابعدوا. 1 2 3. مين انتو؟ ايش بدكم مني؟ ايش بدنا منك؟ بدنا الحقيقة تنكشف لكل العالم. هي الحقيقة؟ عن شو عم تحكوا؟ حياة المخيم الصيفي وكيف كنت تتعامل الأولاد. شو كيف بعامل الأولاد؟ أنا بحب الأولاد، ما بعملهم غير بحب واحترام، حتى يسألوا الأهالي. الأهالي؟ هم عميان، أنت سويت غسيل بدماغهم عشان يفكروا إنه المخيم منيح لأولادهم. أنا؟ كذاب. معنا دليل. عن شو عم تحكوا؟ ما بصدق، مين بعدكم؟ تفضل، في حد يحكي معك. هلو، مع مين عم بحكي؟ بس بدي تعرف إنه عقلك رح ينتهي والحقيقة رح تنكشف لكل العالم. هي حقيقة؟ اتركيني مشان الله، في عندي مخيم صيفي وعرض ختامي هلا، والكل عم بيستنى فيي، فكوني مشان الله. بعرف بركوكة، فكه خليه يروح، عنده حفل ختامي اليوم. حاضر. مين انتي؟ لسه ما بعرف.